السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أميمة تيفي. اليوم بإذن الله رايحين نديروا مع بعضنا يعني حلوى أو كيكة اللي تعرف بالفريزية. الفريزية يعني هو كيكة بالفراولة. لهذا لازم لنا يعني كيكة نكونوا طيبناها، يعني تجيب هذا الحجم. هي يعني عندي الوصفة في القناة تاعي، هي مكتوبة كيكة اسفنجية، ولا تنجموا ديروا كيكه يعني تاع غولي. راح نمدلكم الوصفه يعني في ساعه. يعني نحتاجوا 3 بيضات، نحتاجوا 100 غرام سكر، نضربوهم مع بعضهم بالباتور تاعنا حتى تضاعف كميه. من بعد نحطوا الفارينه تاعنا هي 100 غرام كيف يعني ننخلوهم ونحركوا من الاسفل للاعلى ونحطوهم الطيب على شكل غولي. يعني نوزعوا العجينه تاعنا في البلاطو على شكل غولي، نحطوها الطيب نخرجوها، ومن بعد رايحين نديو منها جزء. عندي فريز، انا الفريز اللي عندي لهنا هو فريز سورجولي يعني جامد، وانا جبته قبل بليله يعني قبل بليله باش نخدم به اليوم. الفريز تاعي كي راحت له ما بقاش جامد. راح دير لي هاد عصير الفراوله، انا مانيش راح نرميه، راح نسقي به الكيكه تاعي. وعندي ايضا كريمه الموسلين اللي انا عملتها مع بعضكم، وراح نخلي لكم الرابط لهنا الفوق. اول مرحله راح نبدا بها. انا مادام ما عنديش، احنا في فصل الشتاء وما عنديش يعني الفريز يعني حاكم روحه مليح، هي نورمالمون نقصوا الفريز تاعنا ونديروه على الحواف هكا. انا الفريز تاعي راهو جامد يعني كي يعني نحوه من الكونجيلاتور راح يترخف شويه، ماهوش ناتوريل. اول حاجه راح نديرها يعني راح نسقي الكيكه تاعي بهذا العصير. راح نحاول نحط اختو اللي ما عندوش العصير تاع الفريز وعنده الفريز طبيعي، ولا الناس اللي تجمد على خاطر عن بالي كاين ناس كي مثلا في فصل الصيف يكون الفريز رخيص يعني يروحوا يشريو كميه لاباس بها ويجمدوها. انا سي با مون كا، شريته جامد من حانوت. اللي ما عندهمش العصير ينجموا يعوضوه باي عصير، اي عصير ولا لي سيرو اللي يتباعوا نشربوهم مع الماء. راح ندير طبقه من كريمه الموسلين، يعني هي كريمه صراحه روعه، يعني هي من اساسيات لا باتيسري، يعني تتماشى مع كل الحلويات، مع كل لي تارت، مع كلش. يعني ننصحكم انكم تجربوها، وخاصه الناس اللي يحبوا يديروا لي تارت تاع لي زانيفرسير في المنزل، يعني ننصحكم بها، راح تجيكم تهبل صراحه. يعني انا نحبها ياسر. وفي الاخير كي تشوفوا لا فيديو تاع كريمه الموسلين كنت عملت بها يعني اون تارت، وحين نشوفوا الصور في اخر الفيديو. دركا راح نجيب الفريز تاعي، راح نقصه وراح نحطه لهنا. قاعدين تشوفوا احتفظت بكميه من الفريز تاعي، حطيت كميه لهنا. راح نزيد نحط درك هاد الفريز تاعي نحطهم على جهه، وراني نزرب باسكو لا كاميرا ما بقاش فيها لا شارج بزاف. دركا راح نزيد نغطي، وراح نحتفظ بقليل من الكريمه خاطر لازمني نزين بها، وراح نوزع بارتو كما في المره الاولى. راح نحاولوا يعني اولا الفراوله تاعنا ما تبانش، وراح نحاولوا نديروها ملسه عفوا.
راح نجيب يعني مغرف عاديه يعني بالوجه تاعها. راح نحاول نوزع الكريمه تاعي قد قد. دركا راح نحطها في الثلاجه كيما قاعدين تشوفوا. نورمالمون انا كملت خلصت معايا، يبقى لي غير التزيين. راح نحطها في الثلاجه الكريمه تاعي يعني تشد روحها على خاطر فيها الزبده، ويعني كيما نحطها في الثلاجه راح تشد يعني تحكم روحها مليح. وبعد باذن الله نرجع لكم. حوالي واحد 4 إلى 5 ساعات ملي حطيتها في الفريجيدير. دركا باش نديمو لها انا عندي شاليمو اللي كنت وريتهولكم شريته في مشترياتي. راح نشعله وراح ندير له تور هكا باش كريمه الزبده تاعي يعني تبرد ونجم نديكولها فاسيلمون. بعد ما ديموليتها راح نجي وراح ندير الاطراف تاعي باش يعني ما تجينيش باش ما تجيش باشعه. ومن بعد التزيين يعني كل واحد حر كيفاه يزينها. انا بالنسبه للتزيين خليت يعني كعبات فارغ على جهه، وعندي لهنا شوكولا يعني ان غاناش. راح ندير خطوط تاع شوكولا. بعد ما كملت التزيين حطيت كعبة فراولة لهنا. ان شاء الله تعجبكم. ولا عجبتكم الكيكه تاعي ما تنسوش ديروا لي جيم. وسلام.